السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا كتشوفوا الفيديو ديالي اليوم وانتم في افضل حال. اللي اول مره كيشوف القناه ما ينساش يضغط على زر ابوني او الاشتراك باش يتوصل بجديد الفيديوهات، وما ينساش الجرس باش يطلعوا له لي نوتيفيكاسيون ان شاء الله. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لي تيب دو لا فراز، يعني انواع الجمله. لي تيب هما الانواع دو لا فراز، يعني ديال الجمله. هي الجمله لي تيب دو لا فراز يعني انواع الجمله. il y a 4 types de phrases. il y a 4 types de phrases يعني كاين 4 ديال الانواع ديال الجمل. شكون هما هاد الربعه؟ هنا لا فراز ديكلاراتيف، la phrase interrogative, la phrase exclamative, la phrase impérative. la phrase déclarative يعني جملة إخبارية، la phrase interrogative جملة استفهامية، la phrase exclamative جملة تعجبية، la phrase impérative الجملة الأمرية أو جملة الأمر، يعني كنأمروا بها. طبيعة الحال ما غاديش نتوقفوا هنا، وغادي نمشيو لكل جملة ونعرفوها فوقاش كتكون ديكلاراتيف، فوقاش كتكون انتيروغاتيف، فوقاش كتكون اكسكلاماتيف، وفوقاش كتكون امبيراتيف. وغادي نبداو مع اول نوع، يعني البروميير تيب اللي هي لا فراز ديكلاراتيف. لا فراز ديكلاراتيف قلنا هي الجمله اخباريه. elle sert à يعني يستخدم لي déclarer quelque chose يعني التحقق او الاخبار، raconter un événement رواية الأحداث، donner un opinion إعطاء الرأي. يعني باش نعرفوا لا فراز بلا راها ديكلاراتيف خاص يكونوا حاجة من هاد الحاجات اللي ذكرناهم، يا إما ديكلاري كيلكو شوز يعني نخبروا بلي شي حاجة وقعت، يا إما نعاودوا ان ايفينمون يعني نعاودوا واحد الرواية ولا واحد الأحداث، أو لا نعطيو الرأي ديالنا في شي موضوع. C'est le type de phrase le plus souvent utilisé. يعني هذا النوع الأكثر استعمالا. Elle se termine par un point يعني وينتهي الجملة بنقطة. شنو بغينا نقولو هنا؟ هذا النوع هو الأكثر استعمال، وهذا النوع كيكمل بنقطة. يعني لا فراز ديكلاراتيف في لافان ديالها في التالي ديالها كنلقاو نقطة. Elle comporte un ou plusieurs verbes conjugués. Et elle comporte un ou plusieurs verbes conjugués يعني تتضمن فعل أو عدة أفعال مصرفة. يعني في لافراز ديكلاراتيف يمكننا يكون عندنا جوج الأفعال مصرفة كيف ما يكون عندنا واحد. المهم أنها تكون كديكلاري كيلكو شوز و راكونتي ان ايفينمون ولا دوني ان اوبينيون وتكون كتنتهي بنقطة. اكزامبل يعني مثال: il neige dans la montagne. il neige dans la montagne. الجي هنايا muet ما كتنطقش غير منطوقة، يعني elle ne se prononce pas. montagne montagne ماشي montagne montagne. il neige dans la montagne يعني كيطيحوا الثلج، كيطيح عفوا الثلج في الجبال أو في الجبل. deuxième type يعني النوع الثاني la phrase interrogative. la phrase interrogative هي الجملة الاستفهامية. elle sert à poser une question يعني تستعمل لطرح السؤال. elle se termine par un point d'interrogation يعني تنتهي بنقطة استفهام. يعني la phrase interrogative أي جملة استفهامية كنستعملوا فيها باش نعرفوها انها استفهاميه. اول حاجه كيخصنا نطرحوا سؤال، وثاني حاجه الجمله كتنتهي لنا بعلامه الاستفهام. avec un pronom interrogatif on met le verbe après le sujet يعني مني كيكون عندنا ضمير ديال الاستفهام كنديروا الفعل من بعد المبتدا. les pronoms d'interrogation ou les pronoms interrogatifs هما pourquoi, combien, quel, qui, comment, où. غادي نشرحو كل واحد بوحدو. pourquoi اللي هو لماذا، وعطينا مثال pourquoi vas-tu à l'école. pourquoi vas-tu à l'école يعني لماذا تذهب أنت إلى المدرسة.
كاين combien اللي كتعني كم. مثال combien êtes-vous dans la salle. combien êtes-vous dans la salle يعني شحال كنتو بكم في الصالة. qui اللي كتعني من. qui est le plus grand de la classe. qui est le plus grand de la classe يعني من هو الأكبر في لا كلاس، في القسم ديالكم، شكون أكبر سنا في القسم ديالكم. كيل بجميع الأنواع ديالها، كنا شفنا هاد كيل وكيل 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 فوقاش كنديرو كل وحدة في درس سابق كاين في القناة. المهم كتعني ماذا. مثال كيل نيميرو اتو. كيل نيميرو اتو يعني اش من نمرة عندك نتا. كاينه كومون اللي كتعني كيف. كومون سابيل طون كاماراد. كومون سابيل طون كاماراد يعني كي سميتو الصديق ديالك. وكاين او اللي كتعني اين. او ابيتو. او ابيتو الاش هنا مي ما كنطقوهاش، ما كنقولوش او هابيتو، كنقولوا او ابيت تو يعني اين تسكن انت، يعني انت فين كتسكن. او لا اكسبريمي ان جوجمون يعني التعبير عن حكم، يعني بحال كتحكم على شي حاجه يا اما زوينه يا اما قبيحه. لا فراز اكسكلاماتيف تستعمل للتعبير عن الشعور، يعني كتوصف لي سونتيمون ديالك، المشاعر ديالك في داك الوقت. on place à la fin de la phrase un point d'exclamation يعني في اخر الجمله كنديرو علامه تعجب. la phrase commence par un mot d'exclamation يعني الجمله كتبدا بواحد الكلمه ديال التعجب. exemple quel اولا quel avec s comme que apostrophe etc. غادي ناخدو exemple على هاد الحالات. comme il fait beau aujourd'hui. comme il fait beau aujourd'hui اولا quelle chance a-t-elle. quelle chance a-t-elle. qu'il est beau. qu'il est beau. Ou on utilise une phrase déclarative de jugement ou de sentiment et en ajoutant un point d'exclamation. أو لا يمكننا ناخدو واحد الجملة إخبارية déclarative ولكن نزيدو لها واحد العلامة ديال التعجب، يعني الجملة العادية اللي كتبدا بحرف كبير وكتسالي بنقطة، إلا حيدنا النقطة ودرنا لها علامة تعجب غادي ترجع لنا جملة تعجبية. exemple ايه وي بحال شي واحد كيقول وياه. لا فراز impérative يعني جملة أمرية أو جملة ديال الأمر. elle sert à تستعمل لي faire agir ou réagir القيام بفعل أو ردة فعل. donner un ordre un conseil إعطاء نصيحة أو لا الأمر. exprimer un souhait une demande une invitation une interdiction etc. يعني التعبير عن الرغبة عن طلب عن الدعوة عن حظر يعني المنع إلى غير ذلك. la phrase impérative a un verbe à l'impératif ou à l'infinitif يعني الجملة الأمرية يعني لها فعل في الأمر أو فعل غير مصرف وتنتهي بنقطة وفي بعض الأحيان بعلامة تعجب. elle se termine par un point ou parfois un point d'exclamation. parfois هي بعض الأحيان مرة شي مرات. يعني la phrase impérative يعني الجملة الأمرية كاين شي حالات كتسالينا بنقطة التعجب. عقلوا على هذه مزيان، غادي نشوفوها إن شاء الله في التمارين. il peut y avoir des phrases impératives sans verbe يعني يمكن أن يكون هناك جمل أمرية دون فعل. يقدر تكون واحد الجملة ديال الأمر ولكن ما فيهاش الفعل. exemple stationnement interdit. stationnement interdit كتذكير
في هذا الفيديو شفنا لي تيب دو فراز. قلنا كاين 4 ديال لي تيب دو فراز. كاين لا فراز ديكلاراتيف اللي هي الجمله الاخباريه، لا فراز انتروغاتيف جمله استفهاميه، لا فراز امبيراتيف جمله امريه ولا جمله الامر، ولا فراز اكسكلاماتيف هي جمله التعجبيه. وهنا غنقول لكم سالينا الفيديو، تلقاو فيديو جديد اللي غنشوفوا فيه ان شاء الله لي زيكزارسيس مع الكوريجي. مع السلامه.